سلام خوتي، اليوم غادي نقدموا واحد الدجاج بمسلاله كيجي رائع وزوين. كيف ما كتشوفوا معايا، عندي هنايا الدجاج، عندي هنايا واحد شوية ديال المسلاله، تقريبا رابعه، ليمونه مصيره، بصله محكوكه، عندي هنا شوية معدنوس بلا قزبور، الثومه، شوية ديال الخرقوم، سكينجبير، البزار، شوية الملحة، الملحة ما تكثروش منها، الزيت مخلطه بالمائده والبلديه. كما كتشوفوا كنحكوا هاد المسائل هذه كاملة، كنديروا مع الدجاج، كنشحروهم شي شوية، الليمون نخليوه باش نذوقو، نخليو شوية د الربيع في الاخر، نديرو شوية الزيت وشوية الماء ونشحرو هادشي مزيان ونرويو بميها القياس ديالو، ونديرو الدجاج يطيب واحد شوية، ومنين يطيب نلوحو عليه مسلاله وشوية الحامض مصير ونزيدو شوية د الربيع ونقدموه على هذا الشكل هذا، ونزيدو شوية زيت العود من الفوق، كيجي رائع وبنين، كيجي رائع ما نقول لكمش كيفاش يجي. طاجين قديم هذا، بصحة والراحة، واللي ذاقوه يجربوا يدعي معايا. الى اللقاء.